السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل مرة كنقول لكم السلام عليكم بطريقه، انا قلت نقول لكم بطريقة اخرى لا يجيكم الملل نطلع لكم في الراس. المهم مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كيف ما وعدتكم في الفيديو السابق، قلت لكم راه غندير فيديو ديال الجوطيه، وان شاء الله كتاب وصورنا هذا الفيديو هذا، ولو ان الفيديو شوية قصير، ولكن المهم راه قاضي حاجه. المهم خير الكلام ما قل ودل. المهم هو تاخذوا فكره. خليت لكم في ال comunidad ولا في المنتدى شي 3 ايام هذه ولا يمكن يومين، خليت لكم اشعار انه هذا السوق غادي يكون في البلاصة الفلانيه، وخليت لكم الموعد والمكان و طاطا. المهم اللي مشى راه هي هذيك، واخا ما بالوش ليا المغاربة بنتو ليا ما مشيتوش، ولكن المهم انا جبت لكم الخبار كما قلت لكم، تاخذوا فكرة وتملحوا عويناتكم. غنبداو على بركة الله. هذه اول parada دزت عليها، كان عندها الحوايج ديال البنيات الصغار تقريبا من 9 10 11 12. خديت من عندها حويجات زوينين. الا بغيتو نشارك معكم زعما داكشي اللي شريت وداكشي اللي خديت، ما عليكم الا تخليو لي تعليق، وان شاء الله الرحمن الرحيم غنوري لكم. ما كانش عندكم اهتمام ماشي مشكل، راه الفيديو كافي. هنا كما كتشوفوا الحويجات عند السيدة زوينين، يمكن ديال بنتها لان ما كانش عندها نقولوا حنا بزاف. راه كما قلت لكم هاد الناس راه ماشي محترفين، راه ناس ديال الحي ولا كيخرجوا حوايج ديالهم وكيبيعوهم. كانوا بياسات زوينين. خديت لبنتي شي تقريبا شي سروال وجوج بياسات باورو، كلشي باورو، اورو اورو بياسه. وهاد الجهة هذه اللي كتشوفوا معلقين الكبابط، خديت كبوط حتى هو ديال سميتو United، الماركة ديالو United Color. صراحة تيتباع غالي، على الاقل غتكون واحد 50 اورو، راكم غتكونوا عارفين United Color. باقي جديد. خديتو ليها بواحد اللون rose بارد. المهم هاد الالوان اللي خارجين دابا ب5 اورو. ما يعني كانت معلقه بلاكه ما قدرتش نتاوى معاها. اما الحوايج اللي ما تيكونوش فيهم البلايك راه تقدر زعما تاوي. هذه ال parada الثانيه، هاد السيدة عندها الحوايج ديال البنات، حتى هي تبيع حوايجها، لحقاش تقريبا كلهم les tailles اللي كانوا ال S وال M. المهم عندها شي تخربيقه حتى هي حاطه داكشي اللي عندها. عجبني هاد النونوسه ديالها، تيتلبس كله بحال البيجامه وتيتلبس. صراحة ضحكني ملي شفتو، قلت ناخذ له صوره. هذه ال parada الثالثة ديال واحد السيدة قالت لي راه اول مرة كنشارك في هذا السوق. عندها بحال هكا هادشي ديال الحلقات وشي مصايب بالايد، شي مشري بطبيعة الحال. كانوا عندها دوك الطاقيات، كانوا عندها دوك ال guantes ولا الليغات، كان عندها تقريبا كلشي، وكانوا عندها شي زيوفه. ها هما راهم في ديك الشبكه، شفتهم ولكن ما عجبونيش، قصار شويه. هذه ال parada الرابعه، هاد السيد تا هو مخرج غير داكشي ديالو. اشنا نقول لكم اشنو شريت من عنده. شريت من عنده هذه اللي شاده بنتي دابا في يديها، بوغلا ديال ايكيا، تتبقى تشعل باللوان عندي بال prise. هذه وراتها لي صاحبتي، قالت لي كي جاتك زوينة زوينة وباقا جديده، ولكن ما تصلحش الكاب كيك. دايرة بحال الحكاك ديال دانون ديال المغرب، غارقة شويه، ما عرفتش علاش غادي تطلق، فقلت لها ما تشريهاش. كيف ما قلت لكم هذه راني شريتها باورو، تديرها في ال prise، باقا جديدة وكتشعل باللوانات، كتبقى كل مرة كتبين اللون بشكل. سمحوا لي طولت اللقطة لحقاش كنا نتاو مع ديك الساعه، بنتي عجباتها بزاف، فلذلك قلت زعما بلا ما نقطع هاد ال partie هذا، ماشي مشكل، حنا نتاو نزيدو في حالتنا اصلا. هذه ال parada فين وصلت؟ الرابعه، الخامسة يمكن. ما السوق كان صغير، ما كانش فيه بزاف. كما كتشوفوا هادو مونطويات ديال العيالات، ما كانش شي حاجة مهمه، ولكن كاين شي حوايج اللي بالضبط الاذواق، يعني كل وذوق، ما عادش نقول شي حاجه. هذا كان عنده الانتيك، ما مغليش بزاف. كنت صراحة هو ما بانت ليش عنده. شفت واحد البراد ديال النحاس، ولكن واخا يمكن غادي يتحك، ما نظنش غادي يبان. هو ما عرفتش واش غادي يبان شوية هذا ولا ما يبانش. هزيتو في يديا ولكن ما رديتش البال الكاميرا. ملي تنكون تنشوف الحاجة يعني انا لا مشيت للسوق يا اما خاصني نشري نيشان. ها هو تتبان الايد ديالو. هذا البراد اللي قلت لكم ديال المغرب وعندو رجيلات. يعني يا اما نشري نيشان يا اما نصور نيشان. ما باش نصورو نشري ما تيتلاقاوش، لحقاش بعض المرات تنسى راسي وتنصدق ما طافياش، يا اما طافية الفيديو يا اما طافية ورجعت ثاني بديت تنصور وما شعلتش زعما ديك البوطونه ديال التسجيل، وتنصدق ماشي لي. هذا هو السبب علاش يمشي ليا شحال من فيديو. هذه ال parada السادسه، حتى هي عندها الحوايج ديال العيالات والرجاله، حاطه هي شي تويشيات تما ديال الدراري صغار، شي كاسيط. هادو راهم مونطويات، حاطه لعاب نونوسات. المهم راكم كتشوفوا شنو كاين، وكله كلشي pièce نقي. كانوا عندها واحد guantes اولا اللي ديال الجلد، هما راه هزيتهم دابا في يدي. عجبني داك اللون القوي، غزالين، ولكن قالت لي 4 اورو، ما بقاش عندي الصرف. كنت déjà شريت شي لعيبات اخرين، دابا نوريهم لكم الى كتاب في فيديو ديال المشتريات. فصافي ما زعمتش نشريهم، فما خديتهمش، واخا هما style ديالهم واعر، هادوك الليغات ديال الجلد شي زعما شي حاجة زوينين زوينين ومستيلين. هادشي اللي بغيت نقول. هذه الجهة الاخرى ديال الباراده ديالها فين معلقه دوك الكبابط. شفت شي قوامج زوينين، ولكن ال taille كانت جاتني صغيرة فما بقيت شريت. انا غنعاود نصور لكم من زاوية اخرى باش تشوفوا، ها هي، باش تشوفوا شنو زعما شنو كاين. وهذا صراحة كاين ما يتشرى، ماشي ما كاينش، الواحد خاصو يقلب شوية عليه. هذه الباراده السابعه، كيف ما كتشوفوا عندها هادشي ديال الخياس اولا مجوهرات، داكشي الاكسسوارات. ما عادش نقول لكم واش نقرا ولا نحاسبوا، داكشي عادي، ها داكشي اللي كيتباع، فهمتي، عند رخصو تخلي، لا لا ماشي عند رخصو تخلي نصلي عندكم، رخيص وصافي. يعني ما نقول لكمش نقرا هادشي، واخا كتشوفوا بحال هكا راه ما نحس ما نقرا ما توجد. المهم ما علينا، عندها تويشيات زوين بالنسبة لتي يعجبوا بحال هادشي ديال العقيق. وهذا كيف ما كتشوفوا عندها صبيبطات. هنا ريحت ريحت واحد شوية وقلت جالسة جالسة نشد لكم من زاوية اخرى زعما. المهم هذا هو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش like و share.